السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم النهاردة أستاذ سيف مع تصليح الخلاط براون. احنا عايزين نصلح الخلاط دوت. ماشي. احنا لاحظنا هنلاقي فيه هنا مروحة في سكينة. ماشي. احنا عايزين نقوم نطلعها، دي سهلة، نقوم نفك كده. دي يعني ده العيال نحطها كده، نحط كده. ماشي. احنا دلوقتي عايزين نشيل الحتة، نطلع الجلبة الحتة الحديدة دي. ماشي. هنقوم نعمل ايه؟ نفك المسمار من غير ما نضرب، من غير ما نستخدم الشاكوش. ولا نكسر الخلاط. ماشي. نحط دوت هنا. ايوه ايوه، يبقى جبنا مسمار قلبوس كبير وحاجة كده مجوفة، وادي ريق، وادي وردة وصامولة، وبعدين هنستخدم المفتاح. ونبدأ نضغط. بالنسبة للبلاستيكة دهيت استخدم اي حاجة. ديت بتاعت مكوى قديمة قطعناها، الايد بتاع مكوى قديمة. انت ممكن تستخدم مثلا، يعني فكر كده في اي حاجة زي ماسورة كده بلاستيك. اساعدك يا اسطى. ايوه ايوه تمام. الله على كده. بنبدأ نطلع الجلبة من غير ما نضرب شاكوش. ايوه كمان باستمرار. اجمد. بتاع ديت بين لا بتلف من تحت. لا، دقيقة واحدة وريني. شغال يا استنى، هاتلي بنسة معلش. ماشي. هنبدأ نمسك من هنا بالبنسة. استنى دقيقة واحدة يا اسطى. ايوه يلا، وابدأ. ايوه هدي كده عشان برضو تملك. ايوه لفف كويس. لفف كمان، لفف. لفف كمان يا اسطى. الله ينور عليك. كمان. اجمد بسرعة. اتقان في الشغل وسرعة في الأداء. عادي، احنا نتعلم من أخطائنا. خش على طول. جدع. ايوه جدع، احسنت. ايوه لف بسرعة قوي. احسنت. شكلها بتطلع. عايزين سرعة يا ريس. ماشي. دلوقتي عايزين نقفلها عشان الضغط يقوم يطلع الجلبة من غير يعني اي شاكوش او اي حاجة، عشان الشفشق ما يتكسرش او يتشرخ او اي حاجة. ونطلعها ونجيب لكم عشان وقت الفيديو. عملنا عليها ضغط جامد يا شباب. الحرف قام راح اتكسر. المفروض ديت تبقى حديدة علشان الضغط ديت بلاستيك فضعيفة. هنجيب حتة حديدة ماسورة افضل من البلاستيك ونرجع تاني. يلا شوفوا، احنا طلعنا الجلدة الجلبة من البتاع. كان في غلطة من الشفشق.
كان في غلطة واحدة، احنا كنا حاطين حتة بلاستيكة بلاستيكة، كانت غلط. لكن احنا كان المفروض جبنا نحط حتة حديد. لكن احنا جبنا الايه، جبنا البلية ديت وركبناها وطلعنا الجلبة. نعرف منه نصلحها نعرف نجيب غيرها بقى ونبدأ نظبط الشفشق من تاني. ساو كده طلعنا الايه، طلعنا الجلبة من غير ما ندق. ولا أي حاجة. فهنا عايزين نعمل لايك وشير، وانتظرونا مع كل جديد. لوستا سيف وناصر.